السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Donc اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو تتم ديال ال formation ديال l'administration sous Windows. Donc ان شاء الله في هذا الفيديو الثامن غادي نشوفوا سي اس فيديو وال دي فيديو. اللي خاصكم تعرفوا بلي سي اس فيديو وال دي فيديو راه هي غير واحد l'outil ديال كاينه في Windows Server، كتسمح لينا باش نكريو un ensemble des objets Active Directory en même temps et d'une manière rapide. يعني هي واحد l'outil كتسمح لينا باش نكريو بزاف ديال les objets Active Directory في l'AD بطريقة بسيطة وسريعه. يعني مثلا انا عندي بغيت نكري 10 ديال les utilisateurs على سبيل المثال، الا جيت بالطريقة العادية فراني خصني نجي l'AD هنايا ونجي l'Active Directory هن ونجي utilisateurs et ordinateurs Active Directory، وغادي نمشي لل domaine هو ونشوف واش غادي نكري هادشي كامل في واحد unité d'organisation، مثلا غير في ال users، ونبقى هنايا nouveau utilisateur et cetera، نبقى نعمر في هاد les champs هادو. يعني هاد الطريقة هادي خاصني نعاودها 10 مرات. انا بغي نكري 10 utilisateurs، خاصني نعاود هاد القضية 10 المرات. بغي نكري 50 utilisateurs، خاصني نعاود هاد القضية 50 مره. Donc كيف ما كتلاحظوا هاد الطريقة ماشي pratique. Par contre ملي كنجيو هنايا كنشوفو سي اس فيديو ال دي فيديو، يعني هادشي كامل، هادوك les utilisateurs انا اللي باغي نكريهم نجمعهم في واحد un fichier .csv، وغادي exécuter ديك ال fichier à travers la commande، à travers CMD. يعني كنجي كندير هنا CMD، كون exécuter ديك la commande، automatiquement هادوك 50 utilisateurs ولا شو شحال من utilisateur غادي تكرياو au même temps دقه وحده بطريقة سريعه. وهادشي ما كيتعلقش غير على les utilisateurs، ف les utilisateurs، les groupes، les unités d'organisation، les computers، اي objet Active Directory. Donc خاصنا نعرفو هنايا هادو des attributs خاصنا نكونو هاد -f، هاهي -f كتعني file name، يعني le nom ديال ال fichier. خصنا نعرفو قبل باللي كاين l'exportation وكاين l'importation. L'exportation شنو هي؟ هي كن exécuter واحد la commande وهداك الشيء كامل. مثلا انا بغيت exécuter واحد la commande، قلت بال CMD كنقول باللي انا بغيت كاع les utilisateurs اللي مكريين في l'Active Directory يجيو يتحطوا عندي في واحد ال fichier X راه كاين حاطو في البيرو. هذه كتسمى l'exportation، يعني كنجيب من l'Active Directory كنحط عندي في les fichiers. و l'importation هي كنكون شديت واحد les fichiers .csv وحطيت فيه les attributs كاملين. مثلا انا باغي نكري واحد 10 ديال les utilisateurs، حطيتهم كاملين في هذاك ال fichier وغير كن exécuter. هاد l'exécution كتسمى l'importation، يعني كنشد شي حاجة من ال file عندي وكن exécuter ها ولا كن importer ها l'AD. ولا خاصكم تعرفوا بلي l'exportation فراه هي activée par défaut. يعني مثلا انا بغيت نكري شي commande مثلا بحال هادي، فلا داعي انني ندير شي attribut باش نقول l'AD بلي انا باغي ندير l'exportation، يعني باغي نجيب من l'AD ال fichier عندي. Par contre الا بغيت ندير l'importation، مثلا عندي واحد fichier .csv و نكري فيه، انا حاط فيه les attributs باش غادي نكري واحد 10 ديال les utilisateurs، فراه l'AD ما غاديش يعرفني باش انا باغي ندير l'importation، فراه كيخصني نزيد هاد -i هادي comme quoi بلي انا باغي activer l'importation، يعني باغي هادوك 10 ديال les utilisateurs يمشيو l'Active Directory ويت exécuter او. -r ديال ال filtrage. مثلا كنجيو هنا لهاد la commande، اش كتعني؟ كتقول لك CSVDO، يعني انا باغي نخدم بالسي اس فيديو. كنقول ليه -f، هاد -f كنحط حداها automatiquement le nom ديال ال fichier .csv، كندير مثلا -r. هاد -r c'est-à-dire انك كنقول ليه هنايا object class user. مثلا انا بغيت ليه بما انه ما كاينش -i، يعني ماشي l'importation، يعني غادي نجيب، يعني غادي نخدم غير ب l'exportation، يعني غادي نجيب شي حاجة من l'Active Directory وغادي نحطها في هذا ال fichier هذا. يعني كنقول ليه مثلا غادي تمشي ليا l'AD وغادي تجيب ليا جميع les objets Active Directory اللي مكريين في l'AD، ولكن غير les utilisateurs ولا غير les groupes ولا غير l'unité d'organisation. كيف كنديروا هاد القضيه؟ نجيو مثلا هنايا l'AD، مثلا انا قديت واحد ال fichier هنايا غير كاتب فيه les commandes. مثلا غادي نجي كنحل CMD عادي normalement، كنجي هنايا كندير run ولا exécuter ونكتب CMD. مثلا غادي نجي هاد la commande هادي غادي نكوبيها هنا، نكوبيها هنا. Coller. قلت ليه غادي تمشي غتخدم CSV DO. هنا le chemin ديال ال fichier، قلت ليه غادي تمشي لل C users administrateur، انا داخل بال administrateur، كتلاحظوا انا داخل بال administrateur، وغتمشي لل desktop اللي هو البيرو ديالو، وغادي تكريي واحد ال fichier .csv تسميه users، ولكن انت غادي تجيب لي من l'Active Directory غير les utilisateurs. Exécuter هاد la commande. تلاحظوا واش كتقول لي: 9 entrées exportées. ها هو ولا عندي هنا واحد ال fichier هنا، ندخل ليه، كتلاحظوا هما les utilisateurs كاملين كاينين في l'AD، l'administrateur. كتلاحظوا l'utilisateur اللي كريت سابقا، عبد العزيز المعرفي، علي احمد، user 1، user 2، et cetera. غندير la commande الثانيه، حتى راه نفس القضيه، غادي يجيب لي غير les groupes. نجي هن coller، تلاحظوا 48 ها هي اللي دخلنا، حتى هو نفس القضيه، كاع les groupes اللي عندي في l'AD كيجيبهم. حتى بالنسبه ل l'unité d'organisation، تلاحظوا هو 4 entrées، هو دخل، كتلاحظوا les unités d'organisation هاي sales، IT، finance، et cetera. بالنسبه les computers حتى هي même chose، هاهي deux entrées exportées. هو كيجيب ليا Windows 10 و ال serveur ديال contrôleur de domaine، هاو ال serveur AD DS. Donc تقريبا هادشي اللي كاين بالنسبه l'exportation. Donc انا déjà كندير واحد la vidéo في la chaîne، تقدروا ترجعوا la chaîne، هو كتلقى الفيديو سميتو شرح بالدارجه CSV DO. Donc تقدروا تدخلوا la chaîne، تمشيو للبلاصه ديال les playlists، كتمشيو les playlists وكتجيو هنايا، ها هي كتلقاو administration sous Windows Server 2012. مع تكليكيو عليها، راه هو اول فيديو راه شرح فيه CSV DO ب les détails. Donc تقريبا هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد.